اللهم لك الحمد أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت ملك السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت قيوم السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت الحق وقولك حق ووعدك حق ولقاؤك حق، والجنة حق والنار حق والنبيون حق ومحمد صلى الله عليه وسلم حق والساعة حق، وأنت الله الرؤوف الرحيم. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله، وإليك يرجع الأمر كله علانيته وسره، فأهل أنت أن تحمد وأهل أنت أن تعبد، وأنت على كل شيء قدير. لا إله إلا الله، لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. سبحانك ما عبدناك حق عبادتك، وما قدرناك حق قدرك، وما شكرناك حق شكرك. سبحانك ربنا ما أحلمك، سبحانك ربنا ما أعظمك، سبحانك ربنا ما أكرمك، سبحانك وبحمدك، ولا حول ولا قوة إلا بك. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لك أسلمنا وبك آمنا وعليك توكلنا وإليك أنبنا وبك خاصمنا وإليك حاكمنا، فاغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا. أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، وإنه لا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت. لك الحمد على ما قضيت، ولك الشكر على ما أعطيت. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك، لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أبقيتنا، واجعلها الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم،
ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونسألك أن تجعل كل قضاء قضيته لنا خيرا وعاقبته رشدا. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون. اللهم إنا نسألك فواتح الخير وخواتمه وجوامعه وأوله وآخره وباطنه وظاهره والدرجات العلى من الجنة والدرجات العلى من الجنة والدرجات العلى من الجنة يا ذا العطاء والفضل والمنة. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم فاعف عنا وعن والدينا وولاة أمرنا وعلمائنا وذرياتنا وأزواجنا وذوي رحمنا وأقاربنا وإخواننا المسلمين من النار برحمتك يا عزيز يا غفار. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والعزيمة على الرشد والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار برحمتك يا عزيز يا غفار. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إنا نسألك عيش السعداء والفوز يوم القضاء ونزل الشهداء ومرافقة الأنبياء والنصر على الأعداء يا سميع الدعاء. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وجازهم بالحسنات إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا حتى يكونوا في بطون الألحاد مطمئنين وعند قيام الأشهاد آمنين وإلى أعلى جناتك سابقين. اللهم أنزل على قبورهم الضياء والنور والفسحة والسرور. اللهم اجعلنا وإياهم في جنات النعيم في سدر مخضود وطلح منضود وظل ممدود وماء مسكوب. يا غفور يا ودود يا ذا العرش المجيد يا فعالا لما يريد يا عظيم المن يا كريم الصفح يا باسط اليدين بالعطايا يا من لا يؤاخذ بالجريرة ولا يهتك الستر يا من أظهر الحسن وستر القبيح. نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى، نسألك بعزك الذي لا يرام وبملكك الذي لا يضام وبنورك الذي ملأ أركان عرشك أن تدخلنا الجنة وتعيذنا من النار. اللهم أعتق رقابنا من النار. اللهم أعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وذرياتنا وأقاربنا وذوي رحمنا وعلمائنا وولاة أمرنا والمسلمين أجمعين من النار برحمتك يا عزيز يا غفار. اللهم إنا نعوذ بك من الخوف إلا منك ومن الذل إلا لك
ومن الافتقار إلا إليك، واجعلنا أغنى خلقك بك وأفقر عبادك إليك، وهب لنا غنى لا يطغينا وصحة لا تلهينا، وأغننا اللهم بفضلك عمن أغنيته عنا. يمن كتابنا ويسر حسابنا، واختم بالصالحات أعمالنا وبالسعادة آجالنا، واجعل آخر كلامنا من الدنيا شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، وتوفنا وأنت راض عنا غير غضبان. اللهم بشرنا بروح وريحان، اللهم بشرنا بروح وريحان ورب غير غضبان. اللهم إنا نسألك بوجهك الكريم الجنة، ونعوذ بوجهك الكريم من النار، يا عزيز يا غفار. اللهم اهدنا لأحسن الأخلاق والأقوال والأعمال، لا يهدي لأحسنها إلا أنت، واصرف عنا سيئها، لا يصرف عنا سيئها إلا أنت. ونعوذ بك اللهم من منكرات الأقوال والأفعال والأهواء والأدواء، يا سميع الدعاء. اللهم إنا نسألك بأن لك الحمد، لا إله إلا أنت، المنان بديع السماوات والأرض، الأحد الصمد، الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، يا ذا الجلال والإكرام. نسألك أن تدخلنا الجنة وتعيذنا من النار. اللهم حرم وجوهنا وبشرتنا على النار، يا كريم يا غفار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الكفر والكافرين، واحم حوزة الدين، وسلم المعتمرين والقاصدين والزائرين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح واحفظ أئمتنا وولاة أمورنا، وأيد بالحق إمامنا خادم الحرمين الشريفين. اللهم يا كريم يا عزيز وفق عبدك سلمان بن عبد العزيز. اللهم يا ديان يا منان وفق عبدك محمد بن سلمان. اللهم احفظهم بحفظك، واكلأهم بعنايتك ورعايتك، وهيئ لهم البطانة الصالحة، واجزهم خير الجزاء وأوفره على ما قدموا للإسلام والمسلمين وللحرمين الشريفين وقاصديهما. اللهم هيئ لهم في كل أمورهم رأيا سديدا، وفعلا حميدا، وعملا رشيدا فريدا، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. ووفق جميع ولاة المسلمين للحكم بكتابك واتباع سنة نبيك صلى الله عليه وسلم. اللهم احفظ بلادنا المملكة العربية السعودية للحق منارا، وللخير دارا، وللإيمان مأرزا وقرارا يا رب العالمين. واكفها وبلاد المسلمين شر الحاسدين والحاقدين والمغرضين والخائنين والظالمين يا رب العالمين. اللهم ابسط الأمن والأمان في جميع بلاد الإسلام. اللهم احفظ أمنها واستقرارها من دعاة الفتنة والضلال يا رب العالمين. اللهم احفظها جماعة واحدة على الكتاب والسنة يا ذا العطاء والفضل والمنة. اللهم من أراد أمن بلاد المسلمين والخروج على جماعتها وحمل السلاح عليها وبث الفوضى والرعب في قلوب أبنائها ومواطنيها، اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم اكفهم شرورهم يا رب العالمين. اللهم كن للمستضعفين في كل مكان، يا من لا يهزم جندك ولا يخلف وعدك، كل إخواننا المستضعفين في كل مكان. اللهم كن لهم في فلسطين على اليهود الغاصبين المحتلين المعتدين. اللهم أرنا بالمعتدين عجائب قدرتك
وخذهم أخذ عزيز مقتدر. ندرأ بك اللهم في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. وكل إخواننا يا رحمن يا رحيم، فمن لهم إلا الله، من لهم إلا أنت يا أرحم الراحمين. إلى من تكلهم؟ نسألك أن تلطف بهم وأن تفرج عنهم وأن تنصرهم على عدوك وعدوهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم احفظ المسجد الأقصى، اللهم احفظ المسجد الأقصى، اللهم احفظ المسجد الأقصى من عدوان المعتدين، واجعله شامخا عزيزا إلى يوم الدين. قو أركانه وشد بنيانه وأعلي شانه يا حي يا قيوم، وارزقنا فيه صلاة قبل الممات. وكما جمعتنا في حرمك الآمن فاجمعنا في المسجد الأقصى منتصرين مظفرين يا رب العالمين، واجمعنا إخوانا على سرر متقابلين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم وفقنا لقيام ليلة القدر، واكتب لنا فيها عظيم المثوبة والأجر، وامح عنا كل ذنب ووزر. اللهم إنك وصفت ليلة القدر بالسلام، وأنت السلام ومنك السلام، فارزقنا اللهم وأمتنا ووطننا وبلادنا وبلاد المسلمين السلام، وعم بالسلام جميع الأنام يا رب العالمين. اللهم إنك تتفضل على عبادك في هذه الليالي المباركة، وتتفضل عليهم حين يبقى ثلث الليل الآخر، فتتنزل نزولا يليق بجلالك وعظمتك إلى سماء الدنيا، فتقول هل من تائب فأتوب عليه، هل من داع فأستجيب له، هل من مستغفر فأغفر له. اللهم إنا نستغفرك فاغفر لنا، ونتوب إليك فتب علينا، ونسألك اللهم فأعطنا. اللهم ما قسمت في هذه الليلة الشريفة من خير وصحة وسلامة وسعة رزق فاجعل لنا منه أوفر الحظ والنصيب، وما أنزلت وأنزل فيها من شر وبلاء وفتنة فاصرفه عنا وعن المسلمين. اللهم إنا نسألك خير هذه الليلة، فتحها، نورها، رزقها، بركتها، سلامتها وهداها يا ذا الجلال والإكرام. اللهم هيئ لنا في هذه الليلة واستجب لنا في هذه الليلة. اللهم اغفر لنا في هذه الليلة أجمعين، اللهم اغفر لنا في ليلتنا هذه أجمعين، اللهم اغفر لنا في ليلتنا هذه أجمعين، وشفع المحسنين منا في المسيئين. اللهم وفقنا في هذه الليلة لدعاء لا يرد، وافتح لنا إلى الجنان أبوابا لا تسد يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الطول والإنعام. اللهم أصلح شباب المسلمين، اللهم ارزقهم الوسطية والاعتدال، اللهم احفظهم من الأحزاب الضالة والجماعات المنحرفة والتنظيمات الإرهابية، واحفظهم من المسكرات والمخدرات وبلادنا وبلاد المسلمين أجمعين. اللهم احفظهم من دعاة السوء والضلال والفساد والانحلال، إنك أنت الكريم المتعال. اللهم احفظ نساء المسلمين، جملهن بالحياء والحجاب والاحتشام يا ذا الجلال والإكرام. اللهم وفق إخواننا ورجال أمننا العاملين في خدمة أمننا وسلامتنا، وفي خدمة الحرمين وخدمة المعتمرين والمرابطين على ثغورنا وحدودنا. اللهم وفقهم وأعنهم وانصرهم نصرا مؤزرا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم تقبل شهداءنا، اللهم تقبل شهداءنا، اللهم عاف جرحاهم
اللهم عاف جرحاهم واشف مرضاهم وردهم سالمين غانمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعد علينا رمضان أعواما عديدة وأزمنة مديدة ونحن في خير وصحة وحياة سعيدة. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب العمل الذي يقربنا إلى حبك. اللهم اجعل حبك أحب إلينا من أنفسنا وأهلينا وأولادنا وأموالنا ومن الماء البارد على الظمأ. اللهم إن هؤلاء عبادك اجتمعوا في هذه الليلة الشريفة في هذا البلد الحرام وفي هذا المكان المبارك وفي هذه الليلة الشريفة، رفعوا أكف الضراعة إليك يدعونك ويسألونك ويتمنون أن تحقق أمانيهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لا تردنا وإياهم خائبين ولا من رحمتك محرومين ولا عن بابك مطرودين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم لا تفرق جمعنا ولا تخرجنا عن رمضان، لا تفرق جمعنا في هذه الليلة الشريفة إلا وقد غفرت ذنوبنا وسترت عيوبنا، إلا بذنب مغفور وسعي مشكور وتجارة لن تبور وعمل متقبل مبرور. اللهم أعطنا ولا تحرمنا وزدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهنا وآثرنا ولا تؤثر علينا. اللهم ما عصيناك لأننا لا نحبك وعزتك وجلالك، لكن غرتنا أنفسنا الأمارة بالسوء وشياطين الإنس والجن. فاللهم هب لنا من لدنك رحمة ومغفرة وسترا. اللهم تقبل توبتنا واغسل حوبتنا واختم بالصالحات أعمالنا وتول أمرنا. اللهم ارحم ضعفنا واجبر كسرنا، ليس لنا رب إلا أنت، أما عبيدك فسوانا كثير وليس لنا رب سواك. فاللهم اشملنا بعفوك ورحمتك ومغفرتك في هذه الليالي الشريفة وأعتق رقابنا من النار برحمتك يا عزيز يا غفار. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك وبك منك، لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم أصلح وسائل الإعلام ومناهج التعليم في كل البلاد، اللهم اجعلها خيرا وبركة للمسلمين أجمعين يا رب العالمين. اللهم كف عنا شر الأشرار وكيد الفجار وشر طوارق الليل والنهار، واحفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك اللهم أن نغتال من تحتنا. اللهم وفق العاملين في خدمة الحرمين يا رب العالمين، اللهم اجزهم خير الجزاء وضاعف مثوبتهم كفاء ما قدموا ويقدموا لضيوف بيتك العظيم يا حي يا قيوم يا كريم. اللهم إنا نسألك أن توفق الآمرين بالمعروف والناهين عن المنكر إلى العلم والفقه والحكمة والدعوة إليك بالحكمة والموعظة الحسنة يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك أن تتقبل دعاءنا، قلت وقولك الحق ادعوني أستجب لكم. اللهم هذا الدعاء ومنك الإجابة وهذا الجهد وعليك التكلان، ولا حول ولا قوة إلا بك. نعوذ بك أن نكون بدعائك أشقياء أو محرومين أو معتدين يا رب العالمين. تقبل منا إنك أنت السميع العليم، ولا تؤاخذنا بذنوبنا وتقصيرنا، واغفر لنا ما مضى من أعمالنا في شهرنا، واختم لنا شهر رمضان برضوانك والعتق من نيرانك. اللهم لا تجعل هذا المكان آخر عهد في هذه البقعة الشريفة. اللهم وفق
إخواننا المسلمين جميعا للمجيء إلى هذا البيت الشريف والطواف فيه والصلاة فيه، وزد هذا البيت تعظيما وتشريفا وتكريما ومهابة وبرا. اللهم اجعل دعاءنا هذا مباركا على من قرأه وعلى من سمعه وعلى من حضره وعلى من شاهده وعلى المسلمين أجمعين وعلى العالمين أجمعين يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا ولوالدينا ووالديهم وجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. وصلى اللهم على النبي المصطفى والرسول المجتبى والحبيب المرتضى نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجهم واقتفى. الله أكبر. الله أكبر.